الهادي أذهبت أنكادي بشرى بإسلامي للدار والوادي والوقت والزوار والمكان طابت به الأبواب طابت به الألوان من رحمته سرتاب حبيب الله هذا رسول الله هذا عظيم الجاه بل رسه مولاه هذا عظيم الجاه بل رسه مولاه برفعة المقدار هذه الأحياء يا معي الأحياء قد جئت بالإخلاص إلى شفيع الناس من قولها بالناس ضاقت بي الأسباب فجئت هذا الباب أقبل الأعداء أبغي الأحباب فسالت الأخيار أدرك الأهواء من طيب الأخلاق من نور والإسراء قد حسب الخلاق يا عالي المقدار طيبة الأوطان غابت مع السادات إحسانهم على بالنبض